اهلا بيكي. في فيديو النهارده هنعمل الكيكه الحلوه دي. هنعمل كيكه الكريم كراميل. الكيكه دي خفيفه وهشه وطعمها حلو وسهله التحضير، ودي بقى لكل عشاق الكريم كراميل. هتعمليها بكل بساطه في الخلاط، مش هتاخد منك مقادير كتير ولا وقت كتير ولا ادوات. هتعمليها في الخلاط بمنتهى البساطه. هتاخدي كمان منها الصوص بتاعها كده، يعني منها فيها، مش هتاخد منك وقت كتير ولا تعب. بس قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا، لايك علشان القناة تكبر، وسبسكرايب وفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. يلا بينا على طول نبدأ بالمقادير وطريقة التحضير. محتاجة لعمل الوصفة بتاعتي 1.5 كوب من الدقيق جميع الأغراض، 1 كوب من السكر، 2 معلقة كبار من الحليب البودر، 1 كوب من الحليب بدرجة حرارة الغرفة، بيضتين برضو بدرجة حرارة الغرفة، بس أنا هنا استخدمت 3 بيضات لأن أنا مستخدمة البيض البلدي الصغير. ده كيس من الكريم كراميل، كيس من البيكنج باودر، وعايزة فانيليا، ومعلقة من الخل، وذرة من الملح. هاتيلي بقى خلاطك الحلو وهنحط فيه كل المقادير بتاعتنا ما عدا البيض والدقيق والبيكنج باودر. هتحط كده الزيت، هتحط عليه كوباية الحليب، كوباية السكر. تقدري تستخدمي كمان سكر اقل، يعني ممكن تستخدمي 3/4 كوباية من السكر، ده بيبقى حسب رغبتك. 2 معلقة كبار من الحليب. هنحط كيس كريم كراميل. هتخلطي بقى المكونات بتاعتك دي كويس جدا مع بعض. نسيت اقولك ان احنا هنحط معلقة من الخل. بعد كده هنخلطهم كويس جدا جدا في الخلاط لحد ما السكر يدوب. شايفة؟ هاخد من الخليط بقى كوباية كده احطها على جنب، ممكن تحتفظي بيها في التلاجة. وهنحط على باقي الخليط بتاعنا البيض والفانيليا، وهنكمل ضرب كده في الخلاط كويس. اضربي كمان 2-3 كده لحد ما يمتزجوا كده تماما. كده بقالنا المكونات الجافة. كده الخليط السائل بتاعنا بقى جاهز. باقي الخليط المكونات الجافة اللي هو الدقيق والبيكنج باودر وذرة الملح، هتحطيهم كده على بعض وهننخلهم. ممكن تنخليهم مرتين كمان، يعني بدل مرة واحدة انخلي مرتين. وده لان طريقة النخل دي بتدخل الهواء في الدقيق، فبيساعد على ارتفاع الكيكة بتاعتنا. يعني هي طريقة من طرق ادخال الهواء في الدقيق، وسيلة رفع للكيكة. بعد كده هحط على المكونات الجافة الخليط اللي انا عملته في الخلاط، وبالويسكي كده هبتدي بقى ادخل الدقيق في الخليط السائل بالشكل اللي انت شايفاه ده. هضربهم كويس جدا. بعد كده جبت بايركس دهنته مادة دهنية، او تقدري تستخدمي اي صينية عندك تدهنيها بمادة دهنية ورش كده من الدقيق. بعد كده هفضي فيه الخليط بتاعنا وهدخله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط. طبعا أنا مسخنة الفرن من قبل ما اشتغل في الكيكة بتاعتي. أول ما الكيكة بتاعتنا بقى تاخد اللون الذهبي الجميل ده، أنا اختبرتها بعود خشبي، سبتها لما تهدى كده تبقى دافية بس. بعد كده سقيتها ب3/4 كوباية من الحليب. شايفين؟ بتبتدي كده تشرب الحليب بتاعنا على طول وهي دافية. بعد كده اجيب كوباية الخليط اللي انا كنت شيلته فاكرينه ده، هحطه بقى على سطح الكيكة بتاعتنا وهفرده بالشكل ده. افرديه كده على سطح الكيكة كلها. بعد كده هجيب كيس الكراميل اللي هو بيجي كده مع باكت الكريم كراميل، هعمل الخطوط بالشكل ده، وبالعود الخشبي هفضل رايحة جاية كده على سطح الكيكة علشان تاخد الشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبس كده، كده خلصنا الكيكة بتاعتنا. عايزة اقولك قد ايه الوصفة بتاعتنا هشة وخفيفة وطرية، واخدة من ريحة وطعم الكراميل وشاربة كده من الحليب. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم، اتمنى تجربوها. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.